هاي يا شلة، أو بالأحرى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك علينا وعليكم إن شاء الله. شهر فضيل، شهر مبارك عليكم على الجميع. أنا غبت غياب غير طبيعي، عارفة أخذت بريك طويل عريض جدا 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 جدا، مش من السوشيال ميديا، لأن اللي في الانستغرام حيكونوا عارفين أن أنا يعني شغالة على الانستغرام. لكن بالنسبة لليوتيوب فعلا البريك ده كان بريك قليل الأدب بكل معنى الكلمة. لعدة عوامل، يعني عدة عوامل نفسية، عوامل فيزيولوجية. يعني الواحد تمر عليه فترات يكون عايز ينغلق شوية، وبعد كده فتح يا وردة مرة ثانية من جديد. عموما مش مهم، المهم ان انا رجعت صح. فاعذروني، اعذروا سحنتي الرمضانية. اصلا انتوا عارفين من متابعة الفيديوهات ان انا ما بحبش احط ميك اب، ف يعني المهم يكون الشكل مقبول الحمد لله، فأنا شايفة إنه مقبول يعني مش بطال. عموما المضمون الفيديو اليوم أو مضمون عايزة أتكلم عليه النهاردة هو الأنبوكسينج. أنا طبعا وكثير من بنات العالم عندما تمر علينا فترات من الشعور بالانغلاق والحزن والكلام ده، أو فترات فيها توتر وستريس، فبنرتكب جريمة ألا وهي جريمة الشوبينج. فهو ده اللي حصل لي. أنا يعني قبل 10 سنين تقريبا كنت في مرحلة هوس الحلقان، يعني اللي ده الإيرينجز، الحلق. لكن بعد ما عدت 10 سنين صار عندي هوس جديد، ألا وهو هوس الشنط. فما شاء الله يعني زي ما لو عايزين تشوفوا هنا عفوا الدولاب ده، البتاع ده كله شنط. ويعني وتستمر مهمة البحث عن الشنطة المثالية. لا يوجد شنطة مثالية على خلي بالكم يعني. هو كل ما حسب المود هتشتري شنطة، وحيكون حسب المناسبة، حسب المود، حسب الخرجة اللي انت عايزة تخرجيها والكلام الفاضي ده. انبوكسينج اليوم او انبوكسينج اللي هعمله هو انبوكسينج لشنطة من لوي فيتون. الانبوكسينج ده ليه يعتبر مهم؟ لانه يعتبر اول لوي فيتون جبته بتعبي، فاهمين الفكرة؟ فيعني حصل هدايا سابقا ومش عارف ايه، لكن أنا تعبانة عليها دي أول مرة. فلي الانبوكسينج ده لي ميزة خاصة بالنسبة لي. فيلا بينا. أنا يعني حرام علي لأن أنا ماسكة نفسي إني ما افتحش البتاعة دي لمدة 3 أسابيع أو أكتر تقريبا. يعني تقريبا عدى الشهر والشنطة دي مخمجة معفنة في ركن الأوضة ولسه ما طلعتهاش. ليه؟ لأن قلبي لا يحتمل إن أنا أعمل الأنبوكسينج من غير فيديو. فعشان كده هنبدأ عملية الفتح. طبعا أنا عتبانة على لوي فيتون. ليه؟ لأن البوكس وصل بشكل جميل جدا، إلا المنطقة دي. أوكي، أنا مش عارفة يعني خدمة العملاء أو الكاستمر سيرفيس بتاع لوي فيتون كيف، لكن عيب عليكم يعني عيب عليكم. خلوا الواحد يفرح 100% أو 120% على الأقل، يعني مش 89 98 99 حاجة زي كده. اوكي، اللي حيوصلوا طرد لوي فيتون كطرد هو ده الشكل. حيكون تفتح العلبة هتلاقي كده في البوكس نفسه كمان ما شاء الله. الله، مغلفة خصيصا ليا. اوكي، فاول ما تفتحوا البتاعة دي هتلاقوا كده الشكل. طريقة استلامي للشنطة كطرد ليها قصة اخرى. ليه؟ لان اللي هو لوي فيتون بتعمل الحركة اللي هي الندلة، ان هي بتدخل شنطة واحدة او شنطتين
كل كم اسبوع كده، عارفين؟ فالواحد يعني مش حيلحق امتى ولا امتى انه هو يروح كل فرع ويشيك اذا الشنطة اللي هو عايزها، عايز يجيبها او عجباه موجودة ولا لا. فايه اسهل حل؟ اسهل حل ان انا ادخل على النت وبعدين اشوف الموديل اللي انا عايزاه، وبعد كده اعمل اللي هو مش الويتنج ليست، لكن افعل الجرس. على فكرة اللي عايز يكمل الفيديو هيحط لي لايك لو سمحتوا، وتسبسكرايب ويفعل الجرس. فاللي هو عايز الموديل المعين عموما يفعل زر التنبيه ويكتب ايميله. لما الشنطة توصل هيوصلك ايميل ان الشنطة موجودة، فاسرع بشرائها. فانا عملت الحركة الهبلة دي كذا مرة، لكن يعني للأسف عمري ما وصلني ايميل ان والله الشنطة موجودة في الويب سايت اتفضل اشتريها. فانا على طول كلمت الكاستمر سيرفيس، قلت يا ست هانم لو سمحتي في شنطة انا عايزة اجيبها، لكن التنبيه بتاعكم بايظ خالص، فاعمل ايه؟ فراحت سألتني يعني عن الموديل اللي انا عايزاه. قلت لها انا عايزة اللي هو موجود هنا اسمه نيو ألما بي ام. نيو ألما، الشنطة اسمها نيو ألما بحجم البي ام. فهي قالت لي طيب ولا يهمك، انا هبلغك برقم التليفون ده ان الشنطة وصلت، لو سمحتي ردي على التليفون لما اتصل عليكي من رقم كذا وكذا. قلت لها حاضر ماشي، هستمع، هأنصت للتليفون بتاعي. وتاني يوم سبحان الله تاني يوم وصلت الشنطة. تاني يوم وصلت الشنطة على النت فعلا. فهي اتصلت علي الصبح، لكن للأسف أنا كنت مشغولة بستعد يعني عشان أروح الشغل والكلام ده، فما ردتش على المكالمة. فراح وصلني إيميل، بصيت على الإيميل وأنا في التاكسي. الإيميل هو إن عزيزتي الكاستمر أو عزيزتي العميلة، أنا حطيت الشنطة في سلة الشوبينج، لو سمحتي عندك مهلة ساعة كاملة عشان تشتري البتاعة دي، يعني محجوزة باسمي يعني. اللي حصل ايه على طول كلمت صاحبتي هي طبعا عندها هوس لوي فيتون وما شاء الله خبيرة الأستاذة. فسألتها يعني هم جابوا لي الشنطة لغاية عندي وأنا محتارة في اللون. ليه؟ لان اللون اللي انا كنت مستنياه ما كانش متواجد. فقالت لي انتي عندك شنط رسمية ايه؟ قلت لها والله عندي اسود اكتر. فقالت لي خلاص خد البيج. وخلاص وفعلا اخدت البيج كده على طول من غير تردد. اشتريت البتاعة واستنيت 2-3 وصلت على طول الشنطة. كان عندي مرحلة كده عملت فيها تقديم او presentation مهم جدا في الشغل عندي، فبعد الستريس القاتل ده يحق لي ان انا اهدي نفسي. الله، ما كانش في داعي بصراحة، يعني ممكن افتحها؟ طبعا افتحيها، حلال عليكي بتاعتك يا حبيبتي، والجايات احسن ان شاء الله. عموما يا جماعة في النهاية دي الهدية اللي بعتتها فرح ليا. اهو مكتوب التاج بتاعها نيو ألما بي ام، واسم اللون اللي هو البيج اسمه تورتيريل امبرانت. اللي هو بيكون الجلد اللي انا عايزاه. انه انا من زمان كنت دايما لما عايزه اشتري شنطه من لوي فيتون كنت عايزه اني اشتريها بتكون الجلد يكون مطبوع كده زي مختوم. سو كيوت. يا سلام، الله على ريحة الجلد فظيعة. اللي انا كنت بتكلم عليه اللي هو الجلد اللي كده يكون مختوم. شايفين الحلاوة دي؟ انا بحس ان ده يعني
فيها ميزة اكتر من المونوجرام، اللي هي اللي تكون لونها بني وذهبي، بني والحروف بالذهبي او الحروف بالاصفر تقريبا بتكون مطبوعة عليها. انتوا عارفين ان انا بتكلم عليه طبعا المونوجرام العادية. لكن الامبرانت ليها يعني شياكة خاصة. بالنسبة لي انا بحس ان فيها شياكة اكتر. فانا كنت عايزة حاجتين. اول شيء اني اجيب اللوي فيتون باللي هو الموديل ده اسمه الالما واحد من اللي هو الديزاينات او الموديلات الكلاسيك اللي دائما موجودة في لوي فيتون من عشرات السنين او اكتر. الالما طبعا شكلها العادي الما بدون اللي هو الخط التحتاني ده، وبتكون اللون البني بالمونوجرام الاصفر او المونوجرام الذهبي او اللون المونوجرام البيج اللي انتوا عايزين تسموه اللون ده، البني ولا حاجة عموما. وبعد كده حصل اللي هو المهات كتير بعد كفاح طويل في هذه الحياة، كفأت نفسي بهذا. ده شوية شوك لان المكان ضيق شوية يعني. اللي هي جاية بسوستتين عشان سهولة الفتح، تتفتح كده، وفيها اكياس يعني بيعيدوا تغليفها في كوريا. الله ايه ده، اتوقع القفل اتربس على الشنطة عشان محدش يفتحها. ده القفل المشهور اللي دايما بيجي الفي من قدام، ومن ورا مكتوب لوي فيتون باري. وده كمان تقريبا المفتاح. الله، حتى الكويسة او الكيس ده مقسم نصين. ليه؟ عشان المفتاح يكون في ناحية والقفل يكون في الناحية التانية على اساس ما يخبطوش في بعض ويعملوا سكراتش. الشنطة خفيفة فعلا خفيفة. انا متفاجئة من التقل لان شنط الجلد عارفة كأني ضامنة لمتفرجين بنات، عارفة شنط الجلد دائما يعني انا بشيلها فترة بعدين بمل منها من تقلها، لكن دي ما شاء الله عليها خفيفة جدا و مش متعبة. ده اللي بحفظ فيه القفل تقريبا. وذا اللي هو الحزام طبعا طول واحد مش قابل للتعديل زي ما انا شايفة كده، ومكتوب عليها في النص كده برضو لوي فيتون. عايزين يعني يضمنوا ان المعلومة وصلت، فبيحطوا لوي فيتون في كل حتة. حتى هنا جوا على التاج مكتوب لوي فيتون باري ميد ان فرانس، صنع في فرنسا. الشنطة كده عبارة عن كيس واحد كيس واحد، ومن جوا ده مش مخمل، ده اسمه ده جوخ. وانا مبسوطة ان هو كمان فيها البتاعات دي على اساس لما الشنطة تكون على سطح ما تتخربش من تحت. دي طبعا مش هتشيل فيها اللابتوب والكلام الفاضي، لكن الاساسيات هتخش. دي شنطة كده، شنطة سهرة شيك شبه عملية للشغل. اوكي كده يعني دي قصيرة، لما نشوف لما نوقف هتكون غير. فانا حبيت الشنطة اكتر لما عرفت ان اللون اللي هو تورتغيل هو معناه بالعربي اللي هو اليمامة، طير اليمامة، دخلك يا طير اليمامة. حبيت اني انطلق وانشكح الى المراية. انا حاسة ان هي كده جاية على وسطي عشان استعرض ان الشنطة موجودة هنا.
بس هي عموما حلاوة القلمة ان هي بتتشال على الايد كده احلى من اني انا اشيلها على كتفي. يعني في بداية اليوم في بداية اليوم حيكون شكلك كده شيك وانيقة، وتعملي بوز وبتاع وتقفي على المراية قدام المراية كده بالشكل ده. لكن في اخر اليوم تيجي تكوني زهقانة، بلا شنطة لوي فيتون بلا نيلة، تقومي تفردي البتاعة دي وتشيليها كده. لا كده احلى برضو على فكرة. ده في نص اليوم وانت لسه فيكي حيل ومش تعبانة والكلام ده. لكن اللي هو الشكل الأسوأ اللي هو الشكل ده، اللي انا حاسة نفسي اني ساعي البريد وشايل البوسطة في المهم انا مش عاجبني الشكل ده. اتوقع اني انا حشيلها اكتر شيء حشيلها ممكن كده. حبايبي الحلوين، ان شاء الله الفيديو كان عودة خفيفة ظريفة على قلوبكم، واتمنى اني انا اشوفكم ان شاء الله في فيديوهات تانية. ولاحظت فعلا في الانستغرام كتير ناس لما سألت او عرضت ايه المواضيع اللي ممكن انا اعرضها على اليوتيوب، فقالوا لي كتير انه هو انتي اعرضي حياتك واحنا هنتفرج عليكي، اعرضي الاشياء اللي تحبي تاكليها والاماكن اللي تحبي تزوريها، انبوكسينجز زي كده في حياتك الطبيعية، عملتي شوبينج والكلام ده. فانا ان شاء الله هعرض لكم تفاصيل كده دقيقة جدا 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 مش هتسمعوها غير مني تقريبا عن الحياة في كوريا والكلام ده. اتمنى يكون عجبكم الفيديو. تجربتي مع خدمة توصيل اللوي فيتون للبيت في اول عملية شراء منهم كانت ناجحة، وان شاء الله تتابعوني عشان تشوفوا الفيديوهات الجاية. باي، مع السلامة.